لك صعبة يا زلمة، صعبة ما عم تنحفظ. هي صعبة والله، هي صعبة. نحن كسوريين وخلال 6 سنين صار عندنا خبرة عميقة ومتراكمة علمية وعملية عن مبادئ تأسيس الدول وكيف تقدر تبني بلد متماسك حكومته وشعبا مؤسسات وأفراد. لذلك ومن باب الأمانة العلمية والواجب الأخلاقي وحتى نريح ضميرنا وما نخلي شيء بقلبنا، حبينا نشارك الأمريكان خلاصة تجربتنا وعصارة خبرتنا. أول شيء خلونا نرفع الكلفة بمعيدكم مشان نعرف نحكي. شوف عمي ترامب، انت من اول ما استلمت ونحن شايفينك متلبك بحالك وفايت ببعضك وما لك عارفان شو بدك تعمل، مشان هيك رح ندلك على اصول واتيكيت الحكم، حاجه عم تخبص بالفصه يمين وشمال. اول شيء انت فوتك على الحكم كلها غلط بغلط وما لها مدوزنه، اما شفت يوم التلبيسه تبعك يا زلمه، اما حدا اجى يعني بشرفك، هي مسيره هاي الله يسود وشك. شو ما عندك طلاب مدارس، ما عندك موظفين، لك ما عندك عساكر، يا اخي اعمل رابطه الجمهور الامريكي بفيدوك بحيث مظاهرات، وقفات احتجاج، مسيرات، لك اعمل اي شيء، المهم تضل صورتك عم تلمع. ولحتى تضل صورتك عم تلمع وتبين انك محبوب الجماهير لازم تستعين بالخطباء والمثقفين والفنانين لحتى يقوموا بدورهم ويقنعوا الناس انك الملهم الاول والقائد المصلح. Donald Trump is stupid. He's a dog. He's a pig. لك لا طول بالك يا زلمه، طول بالك. President Trump, I did not vote for you. لك عيب عيب. Fuck you. لك عيب، هذا الرئيس يعني اذا الزلمه مسامح وقلبه طيب بتاكلوه يعني، وانت الثاني بدك العالم تاكل راسنا، شو هالتسيب هاد؟ ما تحط لك شيء نقيب للفنانين يفصل ضعاف النفوس والمتآمرين على الوطن ويسكت كل الاصوات النشاز. اي والله فهمت عليك. هلا نحن من باب الحياديه والنزاهه وحتى نكون على مسافه واحده من الجميع، فرح ننصح الشعب الامريكي مثل ما نصحناك، فبنحب نقول للمتظاهرين الامريكان انه شو بدكم تعملوا اعملوا، بس لا تكسروا الهويات، والله بكره بتتبهدلوا على حواجز نيو مكسيكو، واياكم والدق على الطناجر، اذا حدا قال لكم دقوا على الطناجر نكايب الحكومه لا تردوا، ما مشان شيء، مشان ما تنطعش الطنجره ويصير ثوره بالبيت. عادي جدا يعني اذا طلعوا مظاهرات لا تحط ببالك ولا تاكل هم ولا تجعس حالك ابدا، كله له حل، فحتى تطلع من هي الطابوسه بننصحك تطلع على الماده رقم 2 من كتالوج الخبرات السوري، حسب التشخيص الاولي للحاله لازم تتبع الخطوات. هدول المتظاهرين اقليه وما بيمثلوا الشارع الامريكي وهدفهم الزعزعه والتخريب والنيل من هيبه السلطه. يا صناع الفتن خلوا عنها الوطن، خلوا عنا بدنا نعيش بكم فينا محن، يا صناع الفتن خلوا عنها الوطن، خلوا عنا بدنا نعيش بكم فينا محن. هلا في نصيحة شخصية حابب لك اياها على انفراد، يعني عدم المؤاخذة أحسن ما الناس عم تخوض بعرضك وتحكي على مدانتك. ايه عم بيحكوا على مدانتك وينكشوا تاريخها، الاقي لها شي شغلة، اعمل لها سيد مجتمع مثلا، لك أسس لها شي منشأة، اعمل لها الأمانة الأمريكية للتنمية مثلا، لك اعمل أي شيء، المهم حرك اللبن. لك اللهم صل على النبي على هالذكاء الخارق اللي عندك، شو هاد لك روحي انت؟ خيو بعرف تقطع راسك من الحكي ومخك ما عاد جمع، لذلك لك عندي وصفة سحرية بتغنيك عن كل الخطوات والمراحل اللي أنا الذكر، وبتضمن لك الحكم إلك ولبارون صغير من بعدك. الوصفة كالتالي: بتستملك لك شي أرض وبتعمل عليها منشأة حكومية لتقويم اعوجاج المجتمع، يعني شغل سجن صغير، بس اللي بيفتح تمه أو بيتنفس بتشحطه وبتسلخ جلده حرفيا. هلا هنن اول 13000 بس بيعذبوا، بس بعدين بتاخذ ايدك، عم اعطيك شغله مجربه بعون الله. اودع ناجون.